وفيني بحالي أنا مرتاح هيج لحد تنصحني خوفني أنا كلش مرتاح أنا أعرف هذا الشيء هو راح يريحك وأعرف كلش زين انت هسه بيا عالم وما تعرف شنو الصح من الغلط بس ترى طريقك مسدود لازم تشوف نفسك وتشوف حياتك انت بعدك شاب والحياة كلش طويلة قدامك فكر ممكن تكون هسه كلش انت مرتاح بس جرب شي يريحك اكثر وهي انه تشوف حياتك بفضل منصة طريقك مسدود أنا هواية تغيرت وهسه طريقي كلش مفتوح